نشارك هذا الكوكب مع العديد من الأنواع الأخرى من النباتات والحيوانات، ومن مسؤوليتنا حمايتها. سايتس هي اتفاقية الاتجار الدولي في أنواع الحيوانات والنباتات البرية المهددة بالانقراض، وتم إنشاؤها استجابة لمستويات عالية من الاستغلال والتجارة الدولية في الحياة البرية. هي واحدة من أقدم وأهم الاتفاقيات متعددة الجنسيات في مجال حماية البيئة. من المهم ملاحظة أن هناك قطاعات اقتصادية تعتمد على التجارة في النباتات والحيوانات البرية، وهذا هو السبب في عدم حظر كل هذه التجارة. على سبيل المثال قطع الأشجار وصيد الأسماك والصناعات النباتية. لهذا السبب من المهم لاتفاقية الاتجار الدولي بأنواع الحيوانات والنباتات البرية المهددة بالانقراض التمييز بين الأنواع المختلفة من النباتات والحيوانات، وحماية تلك المهددة أو الأكثر عرضة لخطر الانقراض. على الرغم من جهود الحكومات ودعم المنظمات غير الحكومية، لا يزال الاتجار بالنباتات والحيوانات على مستوى عالمي، وهذا يعرض بعض الأنواع لخطر كبير. يبلغ الاتجار بالأحياء البرية في كل عام مبيعات تصل إلى 23 مليار دولار. إن الجريمة المرتبطة بالاتجار بالأحياء البرية التي أثارها الطلب النهم على الاستهلاك والوضع والأدوية والأزياء هي واحدة من أكثر الأعمال التجارية غير المشروعة ربحاً في العالم، وغالباً ما تقودها شبكات إجرامية منظمة تسعى إلى استغلال العائدات المرتفعة والخطور المنخفضة في هذه التجارة غير المشروعة. يؤدي الاتجار غير المشروع بالنباتات والحيوانات المحمية إلى إضعاف الأمن القومي والحوكمة الرشيدة، ويدمر البيئة ويدفع الأنواع إلى الانقراض، ويقود الجهود المبذولة لتطوير الفرص الاقتصادية المستدامة. التجارة غير المنظمة في الحياة البرية تضر أيضاً بصحة الإنسان، لأنها يمكن أن تتسبب في انتشار الأمراض الحيوانية المصدر، وهي أمراض تنتقل من الحيوانات إلى البشر مثل سارس كوف 2، وهو الذي سبب وباء كوفيد-19. وتؤدي زيادة الاتجار بالنباتات والحيوانات المحمية إلى زيادة التفاعل بين الإنسان والحيوانات البرية، مما يزيد من احتمالية انتشار هذه الأمراض. تعتبر الأشخاص الذين يعملون في الخطوط الأمامية والتابعة لسلطات الكشف وتطبيق القانون مثل ضباط الشرطة وموظفي الجمارك والمناصب الأخرى المرتبطة بهم من أقصى الأهمية لتنظيم التجارة القانونية وتفكيك الاتجار غير المشروع بالنباتات والحيوانات. لديهم الصلاحيات الكافية للتفتيش والتحقق من تصاريح وشهادات سايتس لمنع التجارة غير المشروعة في النباتات والحيوانات المحمية. للحصول على رخصة تجارية في النباتات والحيوانات والمنتجات التي تحميها هذه الاتفاقية، يجب أن يكون لديك شهادة أو تصريح استيراد وتصدير من اتفاقية سايتس. على موظفي الخطوط الأمامية مسؤولية التأكد من أن تصاريح سايتس وغيرها من الوثائق تتضمن الإختام والتوقيعات الرسمية للبلدان المستوردة أو المصدرة. ينصح أيضاً بإيلاء اهتمام خاص لأي معلومات خاطئة أو مشبوهة بها مثل الحذف أو الاحتيال في تصاريح سايتس. إذا اشتبه المسؤولون في احتمال وجود تجارة غير مشروعة، فإن الخطوة التالية هي اختار سلطات سايتس أو السلطات الأخرى ذات الصلة
عندما يسمح بذلك فإن الإجراء الأول الذي يجب اتخاذه هو الاستيلاء على عينة من النباتات أو الحيوانات. أخيراً، ينبغي عليهم الإبلاغ والتعاون مع السلطات والمنظمات الدولية لتطبيق اتفاقية الاتجار الدولي بأنواع الحيوانات والنباتات البرية المهددة بالانقراض، ومراجعة تقارير الاستخبارات والبيانات كلما أمكن ذلك. يعد تنظيم التجارة القانونية وتجنب الاتجار بالأحياء البرية مهمة صعبة بالغاية. يمكن للسلطات أن تفتخر بعملهم، حيث أنهم لاعبون أساسيون في كبح التجارة غير المشروعة على مستوى عالمي. لمزيد من المعلومات قم بزيارة CITES.org.